Bon، السلام الله عليكم. بغيت نكمل ال message ديالي لوزير الصحة وما جا وراء الصحة وما يدور بالصحه. راه عيب وعاره السي الشريف. انت شوف شوف شوف، كفار ناقصهم الشهادة لا اله الا الله محمد رسول الله غيدخلوا الجنة direct. L'ordonnance داير ليا فيه 3 mois، دواء خديتو فابور. غنوريك الدواء خديتو فابور. هاو هذا ديال l'allergie، هذا فابور. هذا غنصيفطوه لشي واحد، حنا غنتعاونوا معاكم. هذا غنصيفطوه لشي واحد في سبيل الله اللي عنده وليدات صغار باش يغسلوا لهم به عويناتهم. زيد اش بقى؟ بقى هذا حتى هو غنعطيو فابور في سبيل الله، حيت ما عندي ما ندير به. هادشي كامل انا اللي خاصني به هو هاد فانيد هذا فقط، pas plus pas moins. هادشي كامل باش تعرفوا السي وزير الصحه، انا كنخلص 10 اورو ولا 15 اورو في la mutuelle ديالي باش نجي باش نلقى العيش الكريم. يعني جيت خصهم لا اله الا الله محمد رسول الله، فما بالك حنا في بلاد اللي الطبيب باقي كياخذ فيها ال noir. انا بغيت ليه ال cancer لبنتو، انا بغيت ليه ال cancer لولدو، انا بغيت ليه ال cancer لمو باه باش يتعذب، باش المرة الجاية يعرف هذاك الانسان مريض كيفاش هي حالته. هادشي اللي بغيت نوصل لك السي وزير الصحه. راه تخيل ان السيدة عيطات لي قالت لك طبيب خدام عندي 5000 درهم au noir باش يدوز لها opération في clinique، malgré عندها la sécu قبلوا ليها وقال لها هو باش ندوز لك opération خصني 5000 درهم au noir. واش نقول لك السي الطبيب، الا كانوا عندك شي والدين الله يحرق لامك الوالدين ديالك في هذا النهار هذا. اقسم بالله العلي العظيم عيب وعار تاخذ مع الدريه الله يسر فيها ال cancer. انا بغيت داك ال cancer يجي لك لولدك ولا بنتك وما يداواش، باش المرة الجاية ما تعرفش دير خدمتك، المرة الجاية دير خدمتك كما ينبغي. والسي وزير الصحة راه ما عمرش شي واحد في العالم فيه الدود في 2019. واش هاد الفيديوهات ما كيوصلوكش؟ راه البارح بالنيس مشى الغار فيه دري handicapé، واش هادشي ما كيوصلكش؟ دخلنا عليكم بالله، فينا هما هاد الفوسفات وفينا هو ثلاثة البحوره وفينا هي الفلاحية وفينا هي وفينا هي وفينا هي وفينا هي. واش ما عييتوش؟ واش ما خفتوش الله؟ وتالين غتبقاو بحالكم، واخرتها النص في ولادكم غيخرج مثلي، النص في ولادكم غيخرج مثلي والنص غيخرج drogué. Malgré كتصيفطوهم لاوروبا باش يقراو كيوليو drogués هنا. الله يعطيكم غراق من عندي. السلام الله عليكم. زكريا رضوان داخوش العز الله يحفظك. سلام خويا، سلام خويا. هذا message بغيت نوصلو لك. يعني تخيل انا كنخلصها 15 اورو كنجي كنداوى كما ينبغي، والظفر ديال الصبع كيقلبوه ليا. واحد جاي في 2019 كيقول لك طبيب يا حسرة في clinique هادشي، ووقف الطب هذا ووقف الطب هذا. الله الا عيب وعار، اقسم بالله العلي العظيم تا عيب وعار، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. هادشي كيبكي ناقصهم الشهادة لا اله الا الله محمد رسول الله يدخلوا الجنة فافوري. نتوما واخا تلقاه هو الاول في الجامع وتبقى تبوسو في اليدين والو وما كتعتقوش الدجاجة، ما تعتقوهاش. ارحموا ما في الارض يرحمكم ما في السماء، راه عيب وعار. نبيل سلام خويا، اسمع هادي ربي يخليك. خالد سلام سلام السلام عليكم. ما كثروش، هذا message بغينا يوصل لهاد وزير الصحة وما وراء الصحة ودوك الاطباء الفاشلين وهذوك الاطباء اللي ولاو كثر من الطاشرونه اللي ولاو كيدومونديو ال noir. وما فهمتش هاد المواطن ساكت. خويا مواطن او اختي المواطنة كاينه موت وحده، سوا غتموتي بالدل سوا غتموت راجل، ونفضلك تموتي بهذاك المرض اللي كتبوا عليك ولا اللي كتبوا على شي مسلم، ولا تعطي لهذاك الكيدار 5000 درهم كيف قال لك. فراه فسمعتها تشوكيت، والسيدة اللي عاودتها لي وقلت لها عطيني كنيه والسميه ديال الطبيب ونتحداه، وحق ربي المعبود نتحداه، اقسم بالله العلي العظيم. فلا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. خويا انت لا عندك 5000 درهم خلصتيها وجمعوها لك داركم، كاين واحد اخر ما عندوش. فلهذا خصكم تكونوا يد وحده. لك شو غديروا لهم؟ تجنيد اجباري، ديروا لهم الصحة اجباريه والعيش الكريم اجباري. محمد جف لا للمقارنه، ياك اخويا لا للمقارنه، اقسم بالله. هذا فابور غنصيفطو لشي وحده. عندها وليد صغير يلاه تزاد باش تغسل ليه عويناتو. هذا كذلك تا هو ديال النيف ديال الناس الكبار، غنصيفطوه. عندي شي 4 ولا 6 دابا ولا 7، كل مرة كناخذ، كل مرة كناخذ باش كنخلص la mutuelle ديالي. واللي ما عندوش الوراق تا هو كيداويو في هذه البلاد هذه. تخيل معايا اللي ما عندوش وراق كيداوى، اقسم بالله العلي العظيم كيداوى وكيديروا ليه opération ديال ما عرفت فين. كيجي تا البلد كيقول لك بلد اسلامي، وكتلقاو هو الاول نهار الجمعة كاتب لهم جمعه مباركة، عواشر مبروكه. سير انا بغيت لك cancer لولادك، انا بغيت لك cancer ما يداواش، باش تعرف بحس قيمة هذاك المواطن اللي جا عندك وما عندوش، وكتقول لي عطيني 5000 درهم، تا وليتي طاشرون ولد الكلب. سلام حسن عشيري، لا صحة لا تعليم في هاد البلاد، لا صحة لا تعليم لا قضاء لا عيش كريم لا والو، ما كاين والو. 3 البحوره والفوسفات والذهب وكل شيء، والمواطن باغي العيش الكريم ما لاقيش. هادشي علاش حنا ولينا عايشين مع هاد الناس هادو اللي ناقصهم الشهادة لا اله الا الله محمد رسول الله، اللي malheureusement ما بقاش فيكم لا رحمه لا محنة لا والو. ومن عندي انا بغيت لكم ال cancer، اقسم بالله وما يداواش، وبغيت لكم ال cancer وما يداواش. خويا داخوش الله يحفظك ليا، سلام الله عليكم، سلامه.